السلام عليكم البنات، مساء الخير. وش حوالكم؟ وش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله يا ربي. ربي يعطينا الصحة ويعافينا ان شاء الله من هذا الوباء هذا، قولوا امين يا رب العالمين. قبل ما نبداو لا فيديو تاعنا تاع نهار اليوم، ما نساوش نصلي ونسلموا على رسول الله. اليوم جبت لكم فيديو في الشباب. اليوم درت لكم ميني كيك بالتفاح، ناجحة 100%، وتقدروا ديروها قهوة للصباح، ديروها قوتي لولادكم كي يروحوا يقراو، ديروها تشربوا بها قهوة العشية. المهم خفيفة ظريفة ومقادير موجودة في كل بيت. لهنايا نبداو بإذن الله في المقادير وطريقة التحضير. لهنا كما راكم تشوفوا البنات، عندي 3 بيضات تكون بدرجة حرارة الغرفة، عندي ملعقة صغيرة تاع الفاني والقرصة تاع الملح، عندي نص كاس زيت، كاس سكر، ونصف كاس حليب. وهذا هما ليمون اللي راح نديرو فيهم الميني كيك تاعنا. هذا تاع ستة بانت لي ما كانش دار ما عندهاش هذو ليمون. ولهنايا عندي 3 تفاحات يكونوا متوسطين الحجم، قطعتهم شرائح كما راكم تشوفوا. لهنا درت لهم شويه عصير ليمون باه ما يتبدلش اللون تاعهم. عندي 2 كيسان ونص فرينه، وما نساوش بيان سور الكيس تاع الخميره. لهنايا عندي 3 بيضات، ضفت لهم ملعقة صغيرة تاع الفاني تكون معمرة، وقبصة تاع ملح. ولهنا ضفت لهم الكاس تاع السكر. هنا يا البنات على قلت لكم طريقة سهلة وبسيطة، نحطوا كلش ضربة واحدة. دركا نزيدو نضيفوا معاهم نصف كاس تاع الزيت ونصف كاس تاع الحليب يكون دافي. ولهنايا راح نضيف الفارينة. انا كيما لهنايا الفارينة هزت لي 2 كيسان ونص، وكل وحده ونوعيه الفارينة نتاعها، كاينه فارينة تشرب وفارينة لا. ولهنايا نزيدو نضيفو الكيس تاع الخميره ونجيبو البغا ميكسور ونميكسيو الخليط تاعنا. دركا نجيبو ليمون تاعنا نكونو دهناهم بشويه زيت، ونحطو هذاك الخليط نوزعوه عليهم. نحطو كثر شويه من نص في المول باه كي يطلع ما يسيحناش وهو يطيب، نخليو له البلاصه اللي يطلع فيها. ونزينوها بشرائح التفاح، ومن الفوق نحط لها السكر البني، وندخلوها للفرن يكون ساخن من قبل على درجة 180 درجة. نطيبوها من التحت، من بعد كي نشوفوها طابت نشعلوا عليه من الفوق حتى ياخذ التحمير هذيك اللي نحبوها، ونخرجوه تشوفوه معايا بعد ما يطيب.
ولهنا بعد ما طاب معايا انا كان خذالي الوقت لهنايا بين 4 ساعة حتى ل 25 دقيقة. والكيك الميني كيك تاعنا راه واجد. درت له من الفوق لاجولي كيما راكم تشوفوا. لهنا اللي ما عندهاش لاجولي تقدر دير المعجون تاع المشماش ولا العسل. شوفوا جا شكله يشهي. البنات شهيتكم في الجنة. هنا اللي شاف لا فيديو تاعي لاول مره ما ينساش نقولوا يا بوني ويفعل الجرس ويدير لنا لايك للقناه ليصلكم كل ما هو جديد. وهنا ماذا بيا توصلوها الى اكبر عدد من اللايكات. لنا دمتم في رعايه الله وحفظه. الملتقى ان شاء الله في فيديو لاحق. مع السلامه.